السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وبخير. انا النهاردة هعمل لكم فيديو جميل جدا ازاي تعملوا الجبنة في البيت، جبنة براميلي، جبنة خشالة، جبنة بالفلفل، اي نوع جبنة انتوا عايزينه. وانا هقول لكم كل الطرق بالظبط وبالخطوات، ومفيش اي حاجة صعبة. وان شاء الله الفيديو هيعجبكم. بس عايزة اقول لكم حاجة قبل ما ابدأ الفيديو، اللي بيشوفني لاول مرة ارجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل الفيديو لأكبر عدد من المشاهدات، ودعمكم ليا بالاشتراك في القناة. ودلوقتي أنا عندي اللبن، لبن عادي جايباه عادي، من عندي اللبان من ألبان، أي لبن من أي حد بيجيبهولك، وحطيته في الحلة. ومقدار اللبن دوت 5 كيلو من اللبن. وحطيتهم طبعا على نار لحد ما أدفيه لغاية درجة حرارة 40 درجة، يعني ما تقلش عن 38 وما تزيدش عن 42. وهضيف بقى الملح عليه، والملح بياخد لكل كيلو معلقتين من الملح، ومش هيبقى حادق، يعني دول مقدارهم 10 معالق من الملح على ال5 كيلو لبن. وهقلبهم كويس جدا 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 زي ما انتوا شايفين كده، ولغاية ما الملح يدوب كده مع اللبن. وبمجرد ما اللبن بتاعنا يبدأ يوصل لدرجة الحرارة المناسبة، طبعا عايزة اقول لكم توصلوا لها ازاي. طبعا احنا ما عندناش ترمومتر عشان نقيس بيه، او لو عندنا ترمومتر يفضل انت تقيسي بيه. طب لو ما فيش ترمومتر هنعمل ايه؟ هنقيسوا درجة الحرارة بتاعتنا بالصباع، وانا عملتها معاكم في فيديو الجبنة اللي فات زي ما انتوا شايفينه كده. لو استحملت درجة الحرارة يبقى هي ديت الدرجة المظبوطة بتاعتنا اللي احنا محتاجينها. لو بردا نسيبه يسخن شوية، لو سخن نسيبه يبرد شوية. ودلوقتي بقى انا هروح اجيب المنفعة بتاعتنا عشان اضيفها على اللبن. ويفضل قبل ما تجيبي المنفعة او المكان اللي انت هتجيبي منه المنفعة تسألي صاحب المنفعة ديت مقدارها قد ايه، احط قد ايه. هو بيبقى عارف التركيز بتاعها اللي تحطيه على الكيلو. انا وانا بجيبها قال لي الكيلو من اللبن هيتحط عليه 6 سنتي من المنفعة. فبالتالي أنا عاملة 5 كيلو من اللبن، فهضيف 30 سنتي من المنفعة زي ما انتوا شايفين كده. وهقلب كويس جدا، يعني ايه عشان المنفعة يعني ايه تمتزج مع اللبن بقى، يعني ايه يوصلوا لدرجة ايه امتزاج قوية جدا. وبعد ما هقلبهم هسيبهم بقى كده، هغطيها واسيبها لمدة لا تقل عن 3 ساعات، من 3 ل4 ساعات لحد ما تتماسك كده. وتحسي ان هو بقى عامل زي الجيلي ماسك كويس جدا. وعبال بقى ما نسيبوها تتماسك، الجبنه بتاعتنا بقى او اللبن بتاعنا يتماسك، هنروحوا بقى نجيبه زي ما انتوا شايفين كده فلفل الوان وشطه. زي ما انتوا عايزين، حابين تحطوا شطه، حابين تحطوا فلفل احمر، فلفل اخضر، ده حاجه ترجع لكم. انا جبت الحاجات ديت عشان انا هعملها جبنه بالفلفل، وان شاء الله هتعجبكم، هتبقى جميله جدا وخطيره. ودلوقتي انا اقطع الفلفل معاكم زي ما انتوا شايفين كده. قطعه لقطع لمكعبات صغيرة، لحد يعني ايه حسب الحجم اللي انت عايزاه، لحد ما توصلي للحجم اللي انت عايزاه. وبعد ما هقطع الفلفل بتاعنا، هقلبه بقى كله مع بعضه. هضيف عليه ايه؟ ملح. ليه انا هضيف عليه الملح؟ عشان الملح يصفي المية بتاعته، يعني منه يصفي المية بتاعت الفلفل. علشان لو حطينا الفلفل بميته، ال- الفلفل دوت يعني ايه ممكن ما يخليش الجبنة تتماسك، يعني او تمسك مع بعضها، هيخليها مفرولة كده. فيفضل احنا نحط الملح زي ما حطينا شوية ملح صغيرين كده على الفلفل. واروح بعد كده واقلبهم كويس جدا، واحطهم في مصفى عشان يصفي الميه بتاعته. ويفضل طبعا ان احنا نحط تحت المصفى حاجه عشان الميه بتاعته تنزل منه لازم اهوت. وبعد كده اسيبه بقى ايه لحد ايه ما يتصفى، ولحد الجبنه بتاعتنا ما تتماسك. وبعد ما الجبنه تتماسك بعد 3 ل4 ساعات نرجع لكم تاني. ودلوقتي اهوت انا رجعت لكم، واللبن ما شاء الله تماسك كده، يعني عمل زي الجيلي اهوت يعني. شايفينه اهوت. اجيب بقى ايه سكينة وابدأ ايه اقطعه ايه لمكعبات او شكل مربعات. واهم حاجة تقطعيه بسرعة جدا علشان البروتين اللي في اللبن بتاعنا او الجبنة ما يروحش الفايدة بتاعته. وبعد كده اجيب بقى انا هجيب مصفى، ويعني ايه عشان اشيل بقى ايه الجبن او قطع الجبنه ديت اللي هي الجبنه ديت، احطها واصفيها فيها. بسم الله ما شاء الله. ادي قدامكم اهيت الجبنه بتاعتنا بعد ما مسكت قطع كده، اللبن يعني تماسك وبقى قطع كده زي الجبنه. ادي المصفى بتاعتنا. وطبعا انا حاطه فيها حاجه تصفي فيها زي الشاشه، بس المفرش ده عندي انا ما بستعملهوش غير للجبنه فقط او اللبن، ما بستعملهوش لحاجه تانية خالص. وما بتغسلهوش باي صابون او اريال. يفضل انت تغسليه في ميه وتنشريه في الشمس علشان ما يلقطش اي روايح منك.
اللهم بارك. شوفي الخصلة بتاعت الجبنة طالعة ما شاء الله حلوة كده متماسكة، قطعة جميلة. وبعد ما حطيت الجبنة كلها كده في المصفى كده، وزي ما انتوا شايفين عشان تصفي المية بتاعتها، هبدأ بقى اقلبها كويس جدا زي ما تكوني بتكسريها كده، عشان ايه تنزل المية بتاعتها بكل سهولة، وما تكونش ايه معقدة معانا في تنزيل المية. وهروح بعد كده عشان اجيب الفلفل بتاعنا اللي احنا قطعناه وسيبناه يصفي المية بتاعته، او نضيفوه بقى عليه كده. اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله. ادي الفلفل اهوت، ودي الميه بتاعته اللي هو صفاها. طبعا احنا مش هنحتاجها خلاص، ما عدناش محتاجينها في حاجه يعني، ما تلزمناش. احنا اللي كل اللي لزمنا قطع الفلفل اللي احنا مقطعينه مكعبات صغيره. وبعد ما حطيت الفلفل كده ابدا بقى اقلبه مع الجبنه كويس جدا، يعني تخلطوهم مع بعض كده عشان تحسي ان الفلفل دخل في الجبنه كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وانا هسيبها كده لمده ساعتين، بحيث كل شويه اروح اقلب فيها بحيث ايه تنزل الميه بتاعتها، ومش هضغطها دلوقتي خالص. وبعد ما عدت ساعتين زي ما انتوا شايفين كده، ابدا بقى ايه اجيب الحاجه القوالب اللي انا هضغط فيها الجبنه بتاعتنا عشان تدينا شكل قالب الجبنه بالظبط زي اللي انت بتشتريه من بره. فانا كان عندي، وانا قلت لكم قبل كده، اللي انا عندي البرطمانات ديت قطعتها وجهزتها وخرمتها من كل حته كده عشان تصفي الميه من جميع الاتجاهات، من الجناب ومن كل اتجاه فيها، بتساعدنا ان الميه تخرج منها بسهوله، الميه بتاعت الجبنه. ابدا بقى احط الجبنه بالفلفل بتاعتنا كده فيها بالشكل دوت. وبعد ما حطيت الجبنه، المقدار الجبنه دوت عمل معاكم القلبين اللي انتوا شايفينه دوت. يعني بالظبط تقريبا ال5 كيلو من من اللبن يطلعوا لك حوالي ايه كيلو وربع، او يعني ايه من كيلو، مش ممكن ما اجيبش كيلو ونص جبنه. وطبعا بقى نبدا بقى نضغطوها كويس جدا بعد الساعتين اللي احنا سيبناهم. فانا جبت البولات ديت عشان اقدر احط عليهم حمل حاجه تقيله، يعني عشان ايه تنزل الميه بتاعتها من كل اتجاه. وزي ما انتوا شايفين كده اهوت، لما بتضغطي تحسي ان الميه بتنزل من الخروم اللي انا مخرماها كده اهوت بالشكل دوت كده. يعني ايه تضغطي كده تحسي ان الميه بتخرج. فطبعا الاخرام اللي انا مخرماها من كل جنب ديت بتسهل لك الامور ان الميه تطلع ايه من الجبنه. وبعد كده هجيب بقى صينية عندي احطها كده عشان احط الحمل، واسيبه بقى ايه لمدة 6 ساعات. يعني كل مقدار الجبنة اللي احنا هنسيبوها 8 ساعات، ساعتين قبل ما نضغطوها يعني نسيبوها ونقلبوها كل شوية، و6 ساعات التانيين لما نضغطوها بقى ونحط عليها الحمل ده زي ما انتوا شايفين كده اهوت. وبعد بقى ما عدى عليها ال8 ساعات خالص، بعد اللي هما الساعتين والستة في الضغط، ابدا بقى اطلع الجبنه من القوالب بتاعتنا. هتبقى جميله جدا والله، خطيره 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 زي اللي بتشتريها من بره بالظبط، مفيش اي فرق. اهو شوفوا الجبنه بتاعتنا عامله ازاي، شوفوا الفلفل فيها عامل ازاي، بصراحه جميله جدا. تحس ان هي كده حلوه، يعني شكلها جميل ما شاء الله، وان شاء الله طعمها يعجبكم جدا وهتبقى جميله. وادي الجبنه هيت بعد ما حطيتها هيت وطلعتها من القوالب بتاعتها، اللهم بارك. شوفوا حلوة جدا جدا، بسم الله ما شاء الله، جميلة يعني شكلها تحفة بصراحة، شكلها جميل جميل يعني والله. يعني حتى لو كلتيها دلوقتي من غير ما تخزنيها هتديكي يعني طعم جميل جدا، يعني الفلفل هيخليها حلوة يعني. ودلوقتي بقى نروح لطريقة التخزين بتاعتها. هنجيب علبة بلاستيك عندك او اي علبة حابة تخزني فيها، وهنحط جواها كيس، واهم حاجة الكيس ده يبقى كيس نظيف جدا وما يكونش مخروم، ويعني ايه عشان ما يبقاش داخله هوا، او الشرش اللي احنا هنحطوه يتفضى منه يعني وكده. وهلف الجبنه في مناديل الاكياس ديت. وطبعا انا ما كانش عندي مناديل اكياس، فجبت اكياس لبن العاديه خالص وفتحتها بالشكل دوت. وهجيب بقى فيها القوالب او قطع الجبنه، القالب الجبنه اللي انا عملته ده، وهلفه ايه الجبنه فيه ليه، علشان يعني ايه اما نحطوها في الشرش ما تفكش مننا، او تتشرب بالكميه يعني ايه كميه كتيره من الشرش يعني وكده. وان شاء الله مش هتبقى مالحه، هتبقى جميله جدا. ويفضل لما تلفيها كده تحطيها على الاتجاه اللي هو ايه مفتوح، يعني ايه الاتجاه اللي هو كده يعني، عشان ما يخشش الشرش ايه اللي جواها يعني. دي طريقه حفظ الايه الجبنه بتاعتنا. وهجيب بقى برضو القالب التاني بتاعي وهلفه برضو زي ما انتم شايفينه برضو في الكيس اللبن اللي انا فاتحاه كده قدامكم، وبرضه هحطه. وبعد كده هروح اجيب
الشرش بتاعنا واضيفه بقى ايه على الجبنه بعد ما حطيتها. ويفضل لما نحط الجبنه تكون جنب بعضها، ما يكونش فيه فراغات عشان الجبنه تسند بعضها كده. ويفضل طبعا ان انت تحطي فلفل اخضر، او لو عندك شطه مخلله يفضل ان انت تحطيها، بتدي طعم جميل جدا للجبنه بتاعتنا في التخزين. وعموما انا الجبنه دي هخزنها لمده شهرين 3، لو قعدت سنه كامله مش هيجرى لها حاجه. اهم حاجه تبقى مقفوله كويس، والشرش يبقى مغطيها خالص، وتبقى مقفوله كويس، قافله الكيس عليها كويس، وما يكونش واصل له اي هوا خالص. ودلوقتي الشرش بتاعنا دوت، انا عملت الشرش ده ازاي؟ الشرش اللي نازل من الجبنه اصلا حطيته على النار، غليته لحد ما يعني ايه، لحد ما برد خالص. وطبعا زودته شويه ملح بسيط جدا عشان يعني ايه، يعني يدي يعني ايه، يخلي الحاجه يعني ايه ما يوصلهاش اي ميكروبات او اي بكتيريا. وطبعا انا قافل الكيس كويس جدا بحيث تخرجي الهواء منه خالص. وطبعا الشيش زي ما انتم شايفينه كده مغطي الجبنه باكملها، ما يعني ايه، اهم حاجه ان هو يكون مغطي الجبنه كده، وتقفلي الكيس كويس جدا وتخرجي الهواء منه كويس جدا عشان ده هتقعد له شهور. ولو انت بقى يعني ايه عايزه تحفظيها بقى في التلاجة عادي احفظيها، بس لو عندك مكان عايزه تحفظيها خارج التلاجة والله ما هيجرى لها اي حاجه خالص لو سبتيها خارج التلاجة بالشكل دوت. وزي ما انت قفلت الجبنه كويس جدا نغطيها بقى وتسيبيها شهر 2 3 سنه كامله، مش هيحصل لها حاجه طالما ما فتحتيش عليها او ما دخلهاش اي هوا خالص، والكيس ايه محبوك عليها. ولو فتحت عليها يفضل انت تحطها في التلاجة عشان ما تبص منك. ودلوقتي انا قفلت عليها العلبة بتاعتنا واسيبها بقى. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك كبير وتشتركوا معايا في القناة وتدعموني باشتراكاتكم في قناة مروة الحداد. وباي باي.